عذرا، لقد تعطلت العربة بنا في إدلب. حلف المقاومة والممانعة الذي لطالما تغنى بتحرير القدس ويقول أنه قدم الغالي والنفيس لاستعادتها من أيدي إسرائيل يختبئ بعيدا عن الأضواء، فنصر الله تبرأ من 3 صواريخ أطلقت من لبنان، والأسد صمت عن صواريخ أخرى انطلقت من جنوب سوريا، وكأن ألسنتهم تقول تلك الحرب لا ناقة لنا فيها ولا جمل. ومن طهران فيلق القدس يقول الطريق طويل والضباب كثيف. تصاعدت الأحداث سريعا في الأراضي الفلسطينية، فبدأت من المسجد الأقصى الشريف، حيث واجه الشبان المقدسيون القوات الإسرائيلية خلال محاولتها المتكررة لاقتحام المسجد وتمكين جماعات يهودية متطرفة من دخوله، ثم من حي الشيخ جراح في القدس الذي تحاول إسرائيل السيطرة عليه وطرد الفلسطينيين أصحاب الأرض منه ليعيش مكانهم مستوطنون من اليهود. تقول إسرائيل أن ذلك الحي من حقهم، وما هي أيام حتى وجهت فصائل المقاومة الفلسطينية صواريخها باتجاه إسرائيل لترد الأخيرة باستهداف غزة، موقعة عددا من القتلى والجرحى في صفوف الفلسطينيين، مع انتفاضات شعبية هي الأكبر في مختلف المناطق الفلسطينية حتى المحتلة منها من قبل إسرائيل. مئات الصواريخ انطلقت من غزة لتتساقط على مناطق إسرائيل، وبينما كان المتحدث باسم حركة حماس يشكر إيران على المساعدة التي قدمتها لهم، كان حلف إيران يأخذ وضع الصامت. فنصر الله الذي حرك قواته باتجاه سوريا ظهر ليقول نحن معكم لكننا لن نضرب إسرائيل. وعندما انطلقت صواريخ من لبنان سارع لينفي الخبر قبل أن تعلم به إسرائيل، أو نستطيع أن نقول أنها علمت منه حتى. وفي الوقت الذي كانت تقصف فيه غزة اتجه بشار الأسد لصلاة العيد، وقاد مؤيدوه حملة على مواقع التواصل ليروجوا لمواجهته لإسرائيل على مدار السنوات، وحتى وصل الأمر بهم لقولهم أنه هو من قصف تل أبيب، وهو الرئيس الذي أشبعته الطائرات الإسرائيلية غارات وصواريخ على مدار السنوات 10 الماضية، وحولت سيادته إلى مرمى لتلقي الأهداف، ليبقى محتفظا بحق الرد على حد وصفه دون أن تطلق رصاصة واحدة من جيشه باتجاه إسرائيل. احتفاظ طال أمده كثيرا يؤكده مقولة ابن خاله رامي مخلوف في بداية الثورة السورية بأن أمن إسرائيل هو من أمن النظام السوري. وعلى خطى نصر الله التزم الأسد بالصمت حيال 3 صواريخ أطلقت من جنوب سوريا ليتبرأ منها خوفا من غارات جديدة كان آخرها قبل أيام قليلة استهدفت اللاذقية. وعلى الجهة الأخرى من العالم لم تطلق صواريخ ميليشيا الحوثي باليمن نحو تل أبيب، وهي الصواريخ التي لطالما اتجهت نحو المملكة العربية السعودية في الوقت الذي ترفع فيه الميليشيا شعاراتها الرنانة الموت لأمريكا والموت لإسرائيل. لكن ذلك الموت يبدو أنه سيبقى على الورق لا أكثر. ومن اليمن نعود إلى طهران زعيم الحلف القوي على حد وصفهم، فقد أضاع فيلق القدس طريقه، فبعدما مر ببغداد والموصل بالعراق ثم بدير الزور وحمص وإدلب وحلب في سوريا، أقلع بطائرته ليحط في صنعاء باليمن يحارب فيما يسميه الطريق للقدس، لكن سيارته قد تعطلت في اللحظة الحاسمة، وصواريخه التي اعتاد أن يهدد بها دول الخليج لم تحرك ساكنا نحو إسرائيل، وبقيت في مخازنها بانتظار إرسالها لإدلب أو صنعاء لقتل المزيد من السوريين أو اليمنيين. تقصف غزة ويسقط المدنيون بصواريخ إسرائيل، وبينما تشكر حماس طهران على دعمها ينشغل الحوثي بضرب المملكة بطائراته المسيرة والصواريخ، وتنشغل إيران بقتل العراقيين الثائرين ضدها جنوب البلاد الذين لطالما رفعوا شعارا واحدا من كربلاء: إيران برا برا.
وفي سوريا ينشغل فيلق القدس ومعه النظام السوري بتوسيع التمدد الشيعي في الأراضي السورية. أما في لبنان فلنصر الله أشغال أكبر تكمن في تهريب الحبوب المخدرة نحو دول العالم لتستمر عجلة المال بالدوران بيد الحلف القوي، ويبقى طريق القدس ضائعا لدى حلف وضع القدس شماعة لقتل الشعوب العربية والتمدد على حسابها لتنفيذ مشاريعه. وبدلا من توجيه الصواريخ والجنود انشغل الحلف بكتيبة المصممين لديه التي أوصلت عبد الملك الحوثي للقدس، وأظهرت بعضا من قيادات إيران جالسين في الأقصى. وحتى بشار الأسد استقل سيارته ليطل على القدس. أما نصر الله فكانت عيونه تتجه نحو الأقصى مباشرة. تصاميم كرتونية، تلك هي كانت أكبر الانتصارات لحلف المقاومة دون أن تطلق رصاصة أو ترفع راية لهم في القدس.